بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن تبع هداه. معشر الإخوة الكرام المتابعين والمتابعات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا النداء، هذا التسجيل هو نداء خاص بالإخوة أو السادة المسؤولون عن ما يسمى جيل زد، جينيراسيون زد، بحيث أنني لا أعرفهم ولا أعرف أي أحد منهم، يعني هم يعني هذه هي التسمية التي يسموا بها أنفسهم، فأنا أناديهم بها، وخصوصا يعني ذوي الرأي والمكانة فيهم والمسيرين لهذه الاحتجاجات التي يعني انطلقت منذ يوم السبت الماضي ومضى عليها 4 أيام. كما لا يخفى عليكم معشر الإخوة الكرام الذين يسمعون هذا النداء، يعني يوم الأحد، يعني بعد يوم السبت، كنت في مدينة طنجة في جلسة افتتاحية يعني المؤتمر الإقليمي للحزب، وألقيت كلمة يعني في هذا المؤتمر، في هذه الجلسة الافتتاحية، وتعرضت لكم وقلت أننا يعني نتفهم هذه الاحتجاجات ونرى حقكم فيها بطبيعة الحال، مع التحذير من أي تجاوزات قد تذهب بنا إلى المجهول، ويمكنكم أن ترجعوا إلى كلمتي تلك. كما أصدرنا بيانا في نفس اليوم نعترف فيه يعني لكم بهذا الحق في الاحتجاج، ونطالب بأن يبقى هذا الاحتجاج يعني في الحدود المعقولة والمشروعة، وكذلك نطالب السلطات أن تتصرف معكم يعني بالحدود المعقولة كذلك. الآن مر على هذه الاحتجاجات معشر الأخوة الكرام 4 أيام. بين اليوم الأول واليوم الثاني وحتى اليوم الثالث كنا في احتجاجات سلمية، حتى فوجئنا البارحة يعني نشوب يعني مواجهات بالحجارة من قبل يعني المتظاهرين، ومستهدفة رجال الأمن في الجهة الأخرى، بطبيعة الحال الذين كانوا يقومون بواجبهم كما تأتيهم بذلك الأوامر. واليوم عقدنا اجتماعا للأمانة العامة هذا المساء، وكنا نتداول في إصدار بيان ربما سنصدره غدا إن شاء الله الرحمن الرحيم، يعني نبين فيه موقفنا من هذا الذي يحدث، لأن هذا الذي يحدث بطبيعة الحال ليس شيئا سهلا. هذه احتجاجات اتسعت إلى مختلف المدن، ولكن ونحن في الاجتماع بدأت تصلنا أخبار متتالية عن أحداث عنف واعتداء على الممتلكات وإحراق يعني سيارات الأمن ودهس لأحد المواطنين إلى آخره، وهذا يعتبر انفلاتا. وهذا الانفلات معشر السادة المسؤولين أو المحركين لهذه الاحتجاجات تخرج هذه الاحتجاجات من دائرة الاحتجاج على يعني الحكومة إلى دائرة الانفلات الأمني الذي قد يؤدي إلى ما لا تحمد عقباه على الجميع وعلى الوطن وعلى المواطنين. وقد رأينا مثل هذا في
في عدد من الدول، ولم تكن العاقبة جيدة أبدا. وبطبيعة الحال أنا أحدثكم لأنكم عبرتم أكثر من مرة بأنكم تعملون تحت سقف المصلحة الوطنية العليا، تحت سقف يعني الدستور، تحت سقف يعني الأمور المعقولة التي انبنى عليها وطننا منذ قرون طويلة، وهو على نية أن يستمر عليها إن شاء الله الرحمن الرحيم. أنا أعرف أن ما تحتجون عليه أشياء واقعية، ونحن بأنفسنا يعني لم نتوقف عن معارضة هذه الحكومة إلى آخره، ولكن نقول لكم بصراحة دابا ما بقات القضية لا ديال الحكومة لا ديال حتى شي حاجة. الآن نحن أمام خطر يعني مواجهات عنيفة واعتداءات لا يمكنكم لا أنتم ولا غيركم أن يتحكم فيها. اعتداءات على الممتلكات، يعني في الطرقات إلى آخره، أشياء يعني ولا أظن أنكم تقبلون هذه الأشياء. بل بلغني أنه ربما بعضكم تبرأ من هذه الأشياء التي تقع، ولكن أقول لكم الآن لا ينفع التبرؤ. الآن أنا أقترح عليكم شيئا واحدا وهو المعقول، وهو أن تصدروا توجيهاتكم إلى أتباعكم خلال هذه الشبكة التي يعني تفهمونها وتعرفونها وتستطيعون التصرف من خلالها، أن تتوقف هذه الاحتجاجات نهائيا. إذا كنتم تريدون أن يكون عملكم إيجابيا، فالخسائر التي وقعت لحد الآن كبيرة، ويعني حتى لا ندخل إلى مسلسل العنف المضاد الذي سيؤدي إلى نتائج سلبية، ويكون عملكم الذي قمتم من أجله وهو يعني المطالبة بإصلاح الأوضاع، سواء تعلق الأمر بالتعليم أو تعلق الأمر بالصحة أو تعلق الأمر بالشغل أو تعلق الأمر بمحاربة الفساد. كل هذه مطالب تجدون أنفسكم يعني مشتركين فيها مع عموم المواطنين، لكن ما دام هذا الأمر وقع فيه انفلات وقع فيه انزلاق، المنطق السياسي يقتضي أن توقفوا هذه الاحتجاجات. على كل حال هذا الذي وقع ستكون له عواقب سياسية يقينا إذا وقفتم هذه الاحتجاجات. إذا لم توقفوها الله أعلم، ستكون له عواقب سياسية لصالح ما دعوتم إليه بدون شك. فلهذا أنا أدعوكم وأناديكم وأنادي فيكم التعقل وقصد المصلحة والنية الحسنة، وأطالبكم أن لا تورطوا أنفسكم وأن لا تورطوا أبناء بلدكم والذين معظمهم من صغار السن، الذين هم بين 15 و20 أظن في معظمهم. لا تورطهم في أشياء لا قبل لهم بها ولا مصلحة لهم فيها ولا مصلحة لبلدهم فيها. صافي، الله يجعل البركة. دابا وقفوا هذا الشيء ورجعوا للبيوت ديالكم، فهمتي؟ لا خليوا الوليدات يمشيو يقراو، فهمتي؟ الأشياء اللي تكلمتوا عليها راه تفهمات، الرسالة وصلت. أي استمرار الآن يعني ستكون له أسوأ العواقب. أنا أحدثكم هذه الساعة 1 مساء بعد منتصف الليل إلا 20 دقيقة، وأنا متعب وكان المفروض أن أكون في فراشي، ولكن يعني بعد الحوار الذي جرى بيننا وبعد ما رأيناه وما سمعناه عن هذه التطورات العنيفة السيئة، يعني حرصا على الوطن وحرصا على الأمن والاستقرار، لأن الأمن والاستقرار الإخوان الاحتجاج يكون معقول. إذا مس الأمن والاستقرار ما تيبقاش معقول. بعد ذلك لا يعلم إلا الله كيف ستتطور الأمور. احنا الحمد لله في بلد
آمن مستقر امتن لله، على رأسه جلالة الملك الحمد لله، وهو رجل عاقل ويميز يعني الأمور والتفاصيل ويتخذ القرارات المناسبة في الوقت المناسب. لا شك أن هذا الذي قمتم به ستكون له يعني نتائج إذا توقفتم الآن، وأرجو أن يكون توقفكم عبر بيان علني واضح يعني مسؤول، ويعني خارج هذا الإطار وخارج هذا المنطق، فإنني يعني لا بد أن أقول لكم أنني سأكون متشائما جدا، لا بالنسبة لكم، لا بالنسبة لبلدكم، لا بالنسبة لعموم المواطنين، لأننا ننعم ولله الحمد رغم كل هذا، ننعم بقدر من الحرية، وننعم بالأمن، وننعم بالاستقرار، وهذه أشياء يعني أساسية. والمصلحون يكون عملهم إيجابيا ما داموا يسيرون في اتجاه الإصلاح. فإذا وصل بهم الحال إلى إفساد الأوضاع وتراجعها، فإن العاقبة لا تكون أبدا يعني جيدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.